أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. اللهم زد فزد. بارك الله بارك الله. سبحان الله سبحان الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الله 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 الله. وكان الله بكل شيء عليما. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم زد فزد. بارك الله. بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن
صدق الله العظيم. ما شاء الله.